السلام، هذه هي البنت اللي خسرتها زميلتها بالثانوي، كتعاود القصة كاملة. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ رمضان مبارك كريم، الله يدخل لكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، وباش ما تمنيتو يا ربي وطولة العمر. بغيت جيت غير نوضح واحد شي حوايج وغندير هذا الفيديو، واخر مرة غادي ندير هاد الفيديو، غادي ندوي في الموضوع ديال الضربه، حيت ماشي من طبعي نبقى نتعاطى، وما دايرش انا تيك توك باش نبقى نتعاطى. انا تيك توك دايرة كاي بنت في هاد التيك توك هذا كتصور وكتحط. المهم، قالوا لي، قريت شي كومونتيرات يقولوا زعما ندير هاد الضربة باش نتشهر. انا تيك توك كنت كنديرو شحال هادي، يعني قبل ما نتضرب، ماشي تضرب تاع درتو. زائد شكون هذا اللي غادي يبغي يتشهر على ضربه في الوجه؟ يعني عاهة مستديمه، تخسيره، مخسره لك عام من حياتك، مضيع عليك قرايتك، مأذية في صحتك وفي نفسيتك وفي وجهك. يعني الا كان الانسان غيتشهر على ود هادشي هذا، فالله ينعلها شهره بهذا المعنى هذا، الله ينعلها شهره. زائد انا كي قلت لكم راه كنت كندير تيك توك قبل. المهم راه غير مشات، كانوا كيلعبوا، ما علينا. قلت لكم انا تيك توك كنت كنديرو يعني قبل، ماشي حتى تضربت هاد درت تيك توك، ومن بعد صافي كملت فيه، ماشي زعما حبستو ولا، يعني استمريت وكنت تندير ال pansement داكشي. ولي تيسولني بنادم في les commentaires: مالكي في وجهك؟ مالكي في وجهك؟ وكنت كنقول لهم لا، لا اقل ولا اكثر، كنت كنقول لهم ضربتني واحد البنت ب rasoir في المدرسه، صافي، حتى شي حاجة ما كنت كنزيد على هادشي. ما كنتش باغا ندير كاع زعما story time ونعاود على الضربة وزيد وزيد وزيد، ولكن من بعد فكرت واحد النهارات وصافي قلت زعما علاش ما نعاودش ونعرف حتى وجهه النظر ديال زعما الناس اللي الناس اخرين ما كيعرفوني ما كنعرفهم، حيت هضرنا كيقول لي زعما بلي باقا زوينة وبلي تتطور وغادي يمشي هادشي ونوجي وكلشي. ولكن انا كنت باغا نعرف حتى نظره الناس ما كيعرفوني ما كنعرفهم، واش بصح هاد الهضرة هي اللي كاينه. المهم حيت بصح تأذيت في نفسيتي وصحتي قبل ما نتأذى في وجهي، وحنا عارفين بلي حنا بنات اليوم وجهنا هو كلشي، راه تنوض لك اي حبه ولا شي حاجة راه كتمشي كتحاولي تشري ليها ما عرفتي شنو باش تحيد لك. يعني انتي اللي كتفرجي فيا دابا حتى راسك بلاصتي بين ليلة ونهار، يعني مشيتي للمدرسة تلقي راسك مخسره في وجهك، يعني فهمتي راه ما كيتقبلهاش العقل. المهم منين نضت درت الفيديو كلشي، بقاو الناس كانوا كومونتيرات زوينين بزاف وعجبوني بزاف صراحه. شكرا بزاف لاي واحد دار شي commentaire زوين، واللي دار شي commentaire خايب الله يهديه. حنا انسان وكنغلطوا، يعني ماشي حنا ملائكة ما كنغلطوش. وكنت يقولوا الضربة اللي ما تقتلك تقويك، وبصح الضربة كانت قوة بالنسبة لي، يعني ما طيحتنيش وما هرستنيش، بالعكس قواتني. واخا المجتمع ديالنا ما كيرحمش، وباش تكوني بنت وعندك 16 عام ومخسره في وجهك صعيبة بزاف كاع، ماشي شوية، بزاف كاع. المهم الموضوع اللي بيني وبين السيدة عاودتو من A ل Z، ما نقصت ما زدت، وما كاينش علاش نكذب وما كذبتش، لانه انت كهضره راه غنتقلبها حتى غدا قدام الله، يعني ما كانش علاش نكذب كاع بمرة. يعني لدرجة انه في المحكمة كانت جاكيتي انا مقطعه، وقال لي القاضي: واش جاكيتك هي اللي قطعتها لك؟ قلت ليه لا، الجاكيطه تقطعات ليا راسها، تشدات لي مع الشجرة وتقطعت، ماشي هي اللي قطعتها ليا. اذا علاش انا غادي نجي دابا ونكذب في هاد الحوايج اللي يعني هي حوايج دازو بيني وبينها راه كنقولهم، يعني ما كذبت في حتى شي حاجة وما زدت ما نقصت. الانسان اللي باغي يقول شي حاجة خاصو يكون ثابت فيها. نضت هي ما عرفتش وقيلا درت شي live ولا ما عرفتش بالضبط، انا هي بنادم اللي جا كيقول ليا، وقالوا لي باللي قالت لهم انا في الاول، قالت لهم بانني انايا هي كتدخل وكتخرج في الهضرة. المهم قالت لهم باللي انا اللي قمشتها شوية، قالت لهم راه نضادر، ديك اللعيبة ديال الجلدة اللي كتكون هنا ما عندهاش هي في النضاضر، وكان يعني عندها هي الحديد، وديك اللعيبة حنا منين تناتفنا وداك الشيء يعني بحال جرت لها النضاضر. يعني في الاول قالت انا اللي قمشتها، شوية قالت النضاضر اللي قمشوها، يعني انا ما عرفتش ندم كيخرجوا يدخلوا في الهضرة. المهم. انا غادي نسد هذا الموضوع اللي بيني وبينها، الا كانت باقا بيناتنا شي حاجة بيناتنا القانون. زائد واحد الحاجة اخرى، هي قالت بانني انا اللي خرجت كنقلب عليها ولا ما داكشي، زعما انا اللي ما باش نفوتها. لا، انايا هما اللي بنادم اللي جا كيقول لي راه انا من فراسي كاع واش خرجات، فراسي كاع واش خرجات ولا دخلات ولا صافي، واش تلاقينا في المحكمه، تلاقينا في الجلسات، تحكمتي، مشيتي يعني تحكم عليك، الله يعاونك والله يعاوني حتى انا، واخا انا مأذية بزاف. ولكن يعني منين خرجت هي مشات كتقلب عليا في المدرسة وقلبت عليا في la salle، انا جاو قالوها لي، انا ما فراسي كاع واش خرجت، حتى جاو قالوا لي راه اختنا خرجات وكتقلب عليا الى اخره. انا باش نبدل الجو سافرت. منين سافرت نسيتها وخرجتها من بالي بمره، يعني ماشي صافي بقيت حاطاها في بالي ولا صافي ديك البنت صافي وقع بيناتنا واحد المشكل، وصلنا للمحكمه، وصلنا صافي، يعني ما كاينش شي حاجة اللي غتجمع بيني وبينها باقي، من غير الا كان شي حاجة في المحكمة ولا. المهم منين انا سافرت باش نبدل الجو بقات الامور كما هي، يعني انا ما دورت ما سولت ما قلبت عليها ما والو، وكنقولها وكنعاودها، هذا اخر فيديو غادي نديرو باش ندوي في هذا الموضوع ديال الضربه. ولو يضرر live اخر ضدي ودكال فيه هضره ما كايناش، راه هاد الهضرة هي اللي كاينه، حيت ما عندي علاش نكذب، ولا كذبت راه كنت نقلب راه هادي تغطى. المهم قلت لكم انا سافرت باش نبدل الجو، يعني نسيتها خرجتها من بالي، ما دورت ما سولت ما قلبت عليها ما والو. وانا قلت لكم وكنعاود نقولها، اخر مرة غادي ندير فيديو باش ندوي في هذا الموضوع ديال الضربه، ولو يدار live اخر وتقال فيه هضره ما كايناش، راه هاد الهضرة هي اللي كاينه، وانا كنتقلب بها حتى الغدا قدام الله. المهم وقيلا نوضو قالوا ليها طلبي السماحة من الله ومنها وشي، قالت لهم انا غنطلب السماحة من الله. مزيان، عرفتي انك غلطتي، عرفتي انك اذيتيني، عرفتي انك ظلمتيني، بينك وبين راسك ماشي مشكل. وهذا راه كافي، ولا يعني باش تطلبي السماحة من الله هذا راه كافي، والله راه ما يسمحلكش ما سمحتلكش انا. زائد ناط جالس بلي زعما انا الضربة دايرها projet، بلي زعما projet باش نتشهر ولا ما عرفتش الهضره. راه ما كاينش اللي غادي، راه ما كاينش هذا اللي غادي. المهم تليفوني بعيد فا. قلت لكم انايا ما قلت لهم بلي زعما انا دايرة الضربة projet، ما كاينش هذا اللي غيبغي يكون مادي في صحته، في نفسيته وفي وجهه، خصوصا حنا بنات اليوم. راه ما كاينش هادي اللي غترضى بوجهها مخصه، راه ما كاينش هادي اللي غادي يكون ضايع على عام قريت، راه عام هذاك راه ماشي نهار، راه عام، عام راه sixième، يعني بلاص انا ما نكون دابا عندي sixième، يعني شاده الكتاب نحفظ في الجهوي، يعني الباك العام الجاي سميتو، انا العام الجاي عاد غيكون عندي عاوتاني sixième، يعني فهمتوا. المهم وال commentaire اللي كاين في الفيديو راه باقي في الفيديو اللي نط هي استهزأتني فيه وسبتني فيه وهددتني فيه وكلشي، تليفوني بيطفى. المهم قلت الضربة دايرها انا projet باش نطلع بها les vues ولا ما عرفت، ما كاينش هذا اللي غيبغي يكون مأذي في صحته وفي نفسيته وفي وجهه، خصوصا حنا بنات اليوم. وهاد الهضرة هادي راه عارفين، يعني كل وحده تحط راسها بلاصتي انا كوحده مضروبة مخسره في وجهها ودايره عام قريت، راه عام هذاك ماشي راه غير نهار لا ضاع عليك راه ما غاديش يرجع لك من حياتك، يعني عام انا ضايع ليا من حياتي واش غيرجع؟ ما غاديش يرجع، ما غاديش نرجعو واخا ما عرفت شنو وقع. المهم زائد الفيديو اللي كنتي كومونتيتي ليا فيه، اللي كانت كومونطات ليا فيه هي، راه باقي ال commentaire وباقي، يعني commentaire فيه استهزاء، فيه استفزاز، فيه تهديد. وحتى في ال live كانت كتقول واقيلا بلي قالت، ماشي كانت قالت بلي زعما انا هي مشرقه زعما في وجهي، وانا غير عندي هي نايك في وجهي، وديك الهضرة تصب وديك الهضرة كلها ديال ديك الهضرة الخاويه والسبان، وانا ما غاديش نهضر بداك ال niveau حيتاش ماشي ال niveau ديالي باش نهضر به. زائد الحمد لله لكم واحد الهضره، انايا ماشي كنت مخصوصه، الحمد لله ما عنديش وما خاصنيش وما كنتش باقا بالجوع، ويا ريتكم ما طراش هادشي وما ما تكونش هاد الضربة وهادشي كله، تكونوا كيعرفتوني شحال هذيك البنت اللي ما وجهها عادي ما فيه والو، نكملت انا قرايتي ونكمل حياتي عادي، ما تكون عندي لا قصة ديال الضربة لا والو. المهم ولكن الحمد لله ربي كبير، صافي هادشي اللي كنت باغا نقول. واخر مرة غندوي في هذا الموضوع ديال الضربه. وشكرا بزاف للناس اللي كومونطاو ليا كومونتيرات زوينين، والناس اللي كومونطاو كومونتيرات خايبين، الله يهديكم. السلام عليكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يبقى يوصلكم مني كل جديد. مع السلامة.